مرحبا بالوالده، ها هي خالتي راه الفوق التقاط، ها الزيتونه. المهم دابا كطيح. ايوا كما تشوفوا الغزولات ديالي، دابا انا شعلت الفران حميتها مزيان، ودابا رانا كنشطبها باش ندخل الخبز. سمحوا لي انا عاد بالي كيبان الخبز كتبان، mais كنت ندير كنلوحها في الفران، كنخبزها في الفران، عاد بالي كتبان، هي ما كانتش كتبان، سمحوا لي بزاف بزاف الغزلان ديالي. مرة اخرى مشاركة معكم ان شاء الله، حيت انا مشاركاها معكم وباقا ان شاء الله نشارك معكم الخبز. المهم رميت الخبز كاملة درتها في الفران، بقاو لي 4 تشعلت ليهم عاد بحدهم. ايوا نتوما تشوفوا زربت الفيديو باش ما يجيكمش طويل. ايوا نكمل الخبز ونمشي على هاد الطريقة ان شاء الله تنكملها كاملة ونخرجها. والوالد ديالي كما تشوفوا كي جاي من السوق لقاني باقا كنخبز، مشى للسوق وجا. اليوم عندنا الحاد ديال تروال، مشى جاب لنا الحوت وجا. هانتوما تشوفوا دايز بالصاك بالزربه، زربتو تا هو معايا، راه هو داز. انا نوريكم الخضرة راه هي جابها. ودابا انا خرجت الخبيزه ديالي هي هذه، ونتمنى تعجبكم ونال الاعجاب ديالكم وكون خفيفة ظريفة على قلبكم. صباح الخير الغزوله ديالي، صبحتوا لاباس عليكم بخير هنيا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد وفيديو جديد وغزال على نديرو على وجهكم. نتمنى تكونوا بخير دائما، تكونوا في احسن الاحوال. كنهديكم الطبيعة وريحه البلاد. شوفوا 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 الاجواء كي دايرة. شوفوا المهم انا حداكت وحميت وغادا عند الوالدة. اشنا بابا؟ ما شنو قال لي راه راجع. غنمشيو عند الوالدة نتغداو معاهم عند خالتي مع كيسقط الزيتون. واخا الحال هذا الشتاء جا داك الريح العجاج بزاف وطيحت لهم الزيتون، خصهم يلقطوه باش ما يزيدش يتعجن ولا يديوه الدراري. الزيتون غالي، الدراري كيقيلوا يسرقوا في الزيت، الله يستر. المهم احبابي راه بابا كيسل الباب، غنتسنى راه دارنا فينا هي. مازال بابا تعطل، غنتسناه ونرجع معاكم. ايوا صافي الحبوبات ديالي. المهم حنا غاديين نهضر مع المشاهدين ديالي. ايوا بابا راه عامليه. بلاتي نوريكم غادي بيا نجري في هذا الجبل. الله احبابي دابا ان شاء الله كلشي جلسنا نجمعهم نصورهم ويهضر معاكم ويدعي معاكم اللي كتبغيو الدعيوات ديالو ان شاء الله دابا يدعي معاكم. عرفتي راه هي نجري ما لحقتوش. المهم نقابلكم الكاميرا. غادي شتا ها هو هارب راه خالتي فينا هي تخافني. جبتو دي على الجلاب. خالتي فينا لقط الوالدة. المهم هذه دار خالتي. وكيف نتوما مع الزيتون؟ زيارة خالتو زيارة زيارة قاها فيك الزيتون. كان لي لطيفة قول لي قول الزيتون، انت ماشي قول الزيتون. شي الوالدة مسكينة واجد من ظهرها، الله يشافيها لي يا ربي، الله يشافي لي ميمتي العزيزة. شوف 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 كيف يتشابهوا، شتيهم؟ شوف كيتشابهوا خالتو والوالدة. ها ماما المجتهدين مشاهدين خالتو مشاهدين، وشوفوا فيهم هذا بينما الزيتون ولا الزيتون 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 جاية. يلا هضروا هضروا. كتشوفي. يلا هضره هضره هضره. ايوا المتتبعين ديالي خليهم هم معي هنا اللقط بعدا. انا الوالدة هاي خالتي راه القطقاط الزيتونه. المهم دابا كطيح الشتا نسالي ان شاء الله الا نمشيو للدار تا كلشي ان شاء الله. نصور لكم شي مقطع يكون واعر. كنعملوها البروشه، كنعملوها البروشه باش الزيتون ما يطيحناش في الارض. دابا كيطيح في الارض هكا كيمحنك باش تلقى ما يكون هكا احسن. ايوا المهم خليكم حبابي. يلا تهلاو. بعد ما جينا من الزيتون قلت لكم الوالدة وخالتي بيهضروا معاكم مع جات واحد الشتا قاصحة، واللي عنده شي دار بقينا نجري وقفض وجري ما كاينه قفض وجري. ايوا صافي جبت شرملت الحوت معاكم، بغيت نشارك معاكم الروتين ديالي في الليل. الوالد جاب لنا الحوت، جيت غسلته وقديته. يلاه جيت من الزيتون ومشيت كنجري لواحد الجبل، حطيت الفيديو، حطيت واحد الفيديو اللي كنت جاية في الطريق من تطوان، حطيته ليكم. وجيت نيشان غسلت الحوت وشرملته وشاركته معاكم احبابي. وإلا بغيتو شي حاجة كتبوها لي في كومونتيرات وانا معاكم. والوالد ديالي عيت ما نجري باش يتصور والو ما بغاليش، عييت معاه. ونتمنى تخلوا لي تقولوا لي شنو من المقلب اللي عندر فيه باش يتحل. يلا احبابي بابا ديالي نتوما تشوفوا دابا انا نقلي الحوت ديالي، رديت المقله تسخن والحوت هو شرملته حطيته في الميدونه. المهم هذا الروتين في البلاد في وزان. ودابا ندوزو المطيشه نصاوبو la sauce، وانتم تتابعونا ان شاء الله وغتشوفوا. ايوا الحبوبات ديالي نتوما تشوفوا معايا. حبوباتي كتشوفوا مطيشه، نتوما تشوفوا مطيشه شرملتها بديك الشرموله اللي شاطت عن الحوت، حطيتها نتوما تشوفوا شرملت بيها. وكندير لها هكا نتوما تشوفوا حبيبتي. كندير الوالدة كدير لها الطريقة هذه، قالت لي بغيتي دير لها بحال هكا كتجي زوينة. انا كنت نقليها بحال هكا، دابا ندير لها الثقله بحال هكا ملي طيب من تحت غنقلبها وتشوف كيفاش غتجي. والحوت هو كيتقلى. مرة اخرى ان شاء الله الا بطول العمر نشاركو معاكم في الكانون في العافية برا وتشوفوا الطريقة كيفاش دايرة. شوفوا الحبوبه ديالي قعدوا هزوا الزيت من الحوت هذاك اللي كيتقلى فيه الحوت وخويوه على مطيش، وشوفوا كيفاش عيجيكم. ديروا هاد التجربة بحالي وشوفوا كيفاش عيجي غزال ما شاء الله. انا كنقلبها سمحوا لي مع الضوء قليل وكندوز انا قبلته. دابا غنقلبها كاملة. احبابي هي كيفاش كتجي المطيشه، كتجي رائعة وغزاله وزوينه، وجربوها وتشوفوا ان شاء الله. بالنسبة للمبتدئات اللي عاد كيتعلموا يشقاو، تبعوا القناة ديالي ان شاء الله. ديالي الغزالات ديالي، نتمنىكم تكونوا بخير ونتمنى لكم شهية طيبة. نتمنى المبتدئات يتبعوا الطريقة ديالي ويعجبهم هادشي هذا، واللي بغى يعرف طريقه الحوت والشرموله يرجعوا الفيديوهات الاخرين، راه شحال راه عندي شي جوج فيديوهات كنصاوب فيهم الشرموله. هاد الحوت بحال هذا، هاد الحوت ديال البلاد ديالنا، غتبعوا الطريقة ان شاء الله وينجح معاكم 100%. ونتمنى لكم التوفيق وفرجه ممتعة احبابي. شكرا لكم، شكرا على التعليقات ديالكم الزوينة، وشكرا على الدعم ديالكم وعلى الوقفة ديالكم اللي واقفين معايا، وفين ما يوصلكم الفيديو كتفرجوا فيه كنوصلكم تحية وتحية كبيرة بزاف. واللي يغطيكم عليا احبابي عائلتي الزوينة، الله يخليكم ليا يا ربي ويحفظكم ويخليكم الصحيحة ديالكم. واللي كيقرا الله يعطيه النجاح، واللي باغي كيتعلم شي حاجة الله يسهل عليه، واللي باغي شي حاجة الله يوفقه فيها، واللي باغي يخدم الله يسهل عليه يا ربي. وكنتمنى لكم التوفيق دايما احبابي، وشكرا لكم والسلام عليكم احبابي. الى فيديو جاي ان شاء الله بحول الله، والى نهار جديد وروتين جديد وكلشي جديد ان شاء الله. نتمنى هذا الفيديو تبارطاجا، ونتمنى احبابي ما تخليوهش عندكم واقف عندكم، بارطاجيو احبابي باش القناة ديالنا تكبر وتكبر، هاد العائلة الصغيرة تكبر وتكبر بزاف، وفي وجهكم الغزلان ديالي. ونتمنى اللي جدد في القناة ما ينساش يتابونا ولا يدعمني بلا like وشي commentaire يكون مزيون ولا نصيحة من عندهم ماشي مشكل، وشي تعليق يكون يحمق يحمق. شكرا، وهذا فضل ليس امر. السلام عليكم، تهلاو لي فراسكم وفرجه ممتعة. يلا احبابي.